حرام عليك، خطيه خطيه، حتى لو 1000. يعني هسه هذا احسن ما يمسح السيارات. درا شو، خليه يشوف له شغله، مو احسن من هاي الشغلة اللي تعبانة هاي. شوف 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 شوف، قاعد يبكي. كذاب، هاي كذاب كذاب والله، دموعه كذب والله. راح هسه راح تنزل الجامه، راح تفل عليه هسه. عليك، روح شوف لك شغله يا ول، روح شوف لك شغله احسن من هاي. واهلك وين؟ اهلك عايفيك بالشوارع. لك رجلي فوق ما دايس على رجلي يا معود، رجلي رجلي. يما، انا راح ابغى لعبه الريال هنا. روح يما، الله يوفقك. اي. الله يرزقك يا يما. امين. روح يما، ان شاء الله ريال تغلب. شلون يما؟ بالله عيدي عيدي، ايش قلتي؟ ان شاء الله يما الريال تغلب، ان شاء الله ان شاء الله. شلون يما الريال؟ هلا هلا يما، ان شاء الله يقولون 3. هاك يما، ادعي بعد ادعي. يما، ان شاء الله يقولون 5، ان شاء الله يتصدرون يا يما. هاك يما، بعد ادعي لنا، بعد بعد. يما، ان شاء الله دوري الابطال لكم. هاك يما، هاك هاك، ادعي لي بعد. يما، ان شاء الله ريال عالي وبرشا جوان عالي. تكلم فلوسي يما، تبعد طيب. روح يما، الله يوفقك، ان شاء الله تلعب بريال مدريد. هاي يما، ايش بيك؟ يما، الجداحة ما جات تشتغل، تعبتني. هاك يما، هاي جداح. دخن جقاير يا ويل؟ لا يما، يما الولد صاحبي نساها بجيبي. نساها بجيبك مو؟ وين يما؟ ترى مرتي قاعدة بالصدر، فدوى القلب، شو قاعد لي ورا؟ أنا أمك ربيتك وتعبت عليك وحطيتك ببطنة 9 شهور، تفضل مرتك علي؟ يما، هاي مرتي. شو؟ أكيد هاي أم عباس ساطرتك بعمل، أنا أعلمها، حروح أقعد لي ورا. يلا يما يلا، سعدي سعدي. يلا يما، انا رايح الشغل. الله وياك وليدي. صباح الخير واهلا بكم في اولى نشراتنا الاخبارية. وهذا العطل عد عد عضلات غير عطلابه. علي من التيار، تعال انزلوا لي، اذا ما يبسكم تعال انزلوا. باو عقلك، هو هذا عطل، خلينا ننزل نغلط عليهم ضربه ونطفر، ما بي حيل يركض الك. يلا. الزمتك عادي من صار ساعة. والله كان خوش ولد، نتونس على الكتلة. عمو، اقول لك ذولا منتخب الامارات؟ اي عمو، دول الامارات. زين عمو، مو ذولا الامارات؟ كايو منين جايبين لعد كايو؟ وانا اكو اسمه كايو. عمو، دول عندهم كايو ومايو وفينيسيوس وياهو، شنو يا عمو، مجنسين. عمو، متاكد ذولا الامارات؟ خاف البرازيل. عمو، كلها تجنس المنتخبات كلها، بقينا بس احنا عمو. بنجلاديش مو عندنا، خلينا نجنس. يلا، جابوا التعادل، يريدنا نجنس. الو، ها يابا. هلا ابني، هلا هلا بيك حبيبي. انا قررت اعتمد على نفسي واقعد بالبيت وحدي. كفو، هذا ابن ربيته يعتمد على نفسه، رجال انت بابا، رجال. الله يسلمك يابا، بس يا ريت تتفرغ للبيت وتطلع، لان انا غراضك برا مخليك اياها بدون عينك.